السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور إسلام محمد من كلية طب الأزهر. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الهوميوستيزيس، ده تبع الانترو بتاعت الفسيولوجي. الهوميوستيزيس زي ما احنا شايفين في الصورة إن ممكن يكون مثلا الواحد سقعان وأنا عاوز أدفيه، أو إن الواحد حران وعاوز إيه، إن أنا أبرد جسمه شوية. برضه مش فاهم يعني بالعربي كده إن يعني إزاي الجسم بيحافظ على توازن البيئة الداخلية، ماشي، رغم تغير إيه الظروف المحيطة. يعني الجو بره حر، ماشي، وأنا عاوز أحافظ على جسمي في درجة الحرارة الطبيعية، أو الجو بره برد وأنا عاوز أحافظ برضو على جسمي في درجة الإيه الحرارة الطبيعية. طيب بصراحة يعني مش فاهم. طيب هنعرف الأول الهوميوستيزيس وبعد كده نشرح الإيه الميكانيزمات بتاعته، وأعرفك إزاي الجسم بيحافظ على إيه درجة الحرارة بتاعته. بص، هو هيقول لك ايه الهوميوستاسيس. It's the ability of the body to maintain constant internal environment in spite of changes in the surroundings. مش فاهم يا دكتور. طيب بيقول لك ايه It's the ability of the body to maintain a constant environment، يعني قدرة الجسم ان هو يحافظ على بيئة داخلية ثابتة، بس ثابتة في الظروف الايه، يعني ثابتة في الوضع الطبيعي الصحي، مش ثابتة مثلا على حاجة، على مرض معين، أو مش ثابتة على حاجة غير طبيعية، لأ ثابتة على حاجة طبيعية. تمام. in spite of changes in the surroundings، يعني رغم تغير الظروف المحيطة أو البيئة الخارجية. البيئة الخارجية بقى اللي هو الهواء بقى سخن شوية، المية في بكتيريا، أي حاجة بره يعني عامة. لأن احنا قلنا الإيه المحاضرة اللي فاتت أهي. بص ننزل سلايد واحدة. يقول لك الإيه الإكسترنال انفايرومنت هي دي السراوندينجز. تمام. اللي هو الإير، الووتر، الفود، الفيزيكال، يعني أي حاجة بتحصل بره الجسم عامة يعني. دي اسمها الإيه الإكسترنال انفايرومنت أو الإيه السراوندينجز. طيب بيقول لك إيه the body internal environment is the extracellular fluid. بيقول لك ان البيئة الداخلية للجسم هي الاكسترا سيلولار فلويد، السائل اللي بيبقى ايه بره الخلية، اللي هو السائل بيبقى ينقسم الى الانترستيشال فلويد، السائل المحيط بالخلايا اللي بين الخلايا وبعضها، والسائل اللي هو الايه اللي موجود في البلاد فيزلز اللي هو الايه البلازما، زي ما احنا قلنا الفيديو اللي فات. تمام. يبقى الانترنال انفايرمنت اللي هي الايه الاكسترا سيلولار فلويد اللي هو بينقسم الى انترستيشال فلويد وبلاد بلازما. تمام. يبقى انا كده عرفت تعريف الهوميوستاسيس، اللي هو قدرة الجسم ان هو يحافظ على البيئة الداخلية على الرغم من حدوث اي تغير في الايه في البيئة المحيطة. طيب بيقول لك ان ايه الهوميوستاسيس فورم بيزس اوف فيسيولوجي، يعني بيقول لك ان الهوميوستاسيس ماشي هو اساس الفسيولوجي، يعني من غيره الفسيولوجي ولا حاجة. طيب ليه؟ لأن هو بيفسر because it explain why various physiological function are to be maintained. يعني هو بيفسر ازاي الجسم بيحافظ على الفسيولوجيكال functions بتاعته، ازاي الجسم بيحافظ على الوظائف الفسيولوجية بتاعته في النورمال رينج. ماشي. if and in a case of any function deviate، يعني على الرغم من يعني عند حدوث أي تغير في أي وظيفة تانية في الجسم. يعني مثلا ازاي المعدة بتحافظ على الوظيفة بتاعتها ثابتة أو في النورمال رينج على الرغم مثلا من حدوث خلل في القلب، أو الرغم من حدوث خلل في الليفر، أو فاهم يعني كل عضو ازاي بيحافظ على النورمال فانكشن بتاعته في حالة حدوث مثلا ديفييت في أي فانكشن تاني، أو خلل في أي فانكشن تاني. طيب بيقول لك ايه if any function deviate from this range how it brought back to normal. يعني لو حصل كمان خلل في وظيفة مثلا الكبد، ازاي الكبد بيقدر يرجع للوظيفة الطبيعية بتاعته. يعني لو الكبد مثلا دلوقتي بقى مش عارف مثلا يطلع بروتين، يفرز بروتين معين، فالجسم بيعمل ايه عشان يخلي الكبد يرجع للطبيعة بتاعته، فاهم، ويطلع البروتين ده تاني. فهو بيشرح لك الفسيولوجية العامة بتاعت الجسم عشان يحافظ على النورمال هيلث، او النورمال او النورمال فانكشن بتاعت كل عضو. تمام.
اظن كده مفيش سهل، انا ما قلتش حاجه، يعتبر مفيش حاجه صعبه يعني. انا قلت ان الهوميوستاسيس هو قدره الجسم ان هو يحافظ على الفانكشن بتاعه الاعضاء اللي جوه، او ان هو يحافظ على البيئه الداخليه مستقره في حاله حدوث اي تغير في البيئه المحيطه. طيب بصراحه يعني انا مش فاهم ازاي الجسم بيعمل كده، مش فاهم برضو يعني. انت قلت لي ان هو بيعمل كده، بس انت ما قلتليش ازاي، يعني في ايه الميكانيزم اللي بتخلي الجسم يعمل كده؟ بص، هو البي دي اف ده بصراحة مش عارض كل حاجة، بس انا هقول لك يعني ايه. لان ما ينفعش تدرس هوميوستاسيس من غير ما تعرف الفيدباك ميكانيزم. يعني ايه بقى الفيدباك ميكانيزم؟ ديت الميكانيزمات اللي الجسم بيعمل بيها هوميوستاسيس عامة يعني. طيب يعني ايه لا، يعني ايه فيدباك ميكانيزم اصلا؟ فيدباك ميكانيزم يعني التغذية الراجعة. يعني ميكانيزمات التغذية الراجعة. طب برضو أنا مش فاهم يعني إيه تغذية راجعة. بص أقول، التغذية الراجعة ده بتنقسم إلى نيجاتيف وبوزيتيف. النيجاتيف دي ماشي، دي اللي هي الأكثر انتشارا في الجسم، ودي اللي الجسم بيستخدمها في معظم الحالات. برضو انت برضو يا دكتور مش ما قلتليش هي ايه، يعني ايه اصلا نيجاتيف فيدباك ميكانيزم؟ انت ما قلتليش. طيب بص، دلوقتي مثلا لما في حاجة بتزيد في الجسم، يعني فرضا مثلا يعني ان السكر زاد في جسمك مرة واحدة، ماشي، فالجسم بتاعك بيحاول يقلله، تمام، يبقى دي اسمها ايه؟ تغذية راجعة سلبية. فانت درستها في ثالثة ثانوي طبعا في الهرمونات. ماشي، هرمون زاد في جسمك، فتلاقي الجسم بيروح مثلا على الغدة النخامية يقول لها ايه؟ قللي الهرمون ده، فتبعت اشارة مثلا لو فرضا ان الثايروكسين هو اللي زاد، فتلاقي الغدة النخامية بعتت تي اس اتش للغدة الدرقية تقول لها ايه؟ قللي الثايروكسين. تمام. فانت دارس ده في ثالثه ثانوي اصلا، دارس النيجاتيف والايه والبوزيتيف، بس انت مش فاهم يعني، انت دارسها بالعربي. طيب دي اللي هي ايه؟ التغذيه الراجعه السلبيه، ان في حاجه زادت والجسم عاوز يقللها، او في حاجه قلت والجسم عاوز ايه؟ يزودها. طيب في حاجه اسمها بوزيتيف فيدباك ميكانيزم، ودي حاجه نادره في الجسم وما بتحصلش كتير. يعني تلاقي مثلا حاجه زادت والجسم برضو ايه؟ يروح مزودها تاني. طيب ازاي يعني؟ هو حاجة مش منطقية، يعني حاجة زادت عن الطبيعي والجسم تلاقيه يروح ايه؟ برضو رايح ايه؟ مخليها تزيد اكتر. دي حاجة مش منطقية وحاجة مش مفهومة بالنسبة لايه؟ ليك انت كبني ادم يعني. حاجة مش طبيعية، ازاي اصلا الجسم بتاعنا بيعمل كده؟ بص، هي دي حاجة ايه؟ انا زي ما قلت لك هي نادرة بس طبيعية في بعض الاحيان. تمام. بتحصل في حاجات مش كتير، بس ايه؟ حاجات محدودة جدا. هقول لك دلوقتي بتحصل امتى. ماشي. والنيجاتيف فيدباك ميكانيزم ده مهم جدا جدا جدا، ودي اكتر ميكانيزم الجسم بيستخدمها عامة في اي حاجة. تمام. بص بقى معايا على الصفحة اللي انا كاتبها دي، فهمك كل حاجة ان شاء الله. يلا بقى يا عم. بسم الله. بص انا اهو كاتب لك ايه الهوميوستاسيس، ان هو قدرة الجسم على الحفاظ على ثبات توازن البيئة الداخلية رغم حدوث اي تغير في البيئة الخارجية. البيئة الخارجية طبعا اللي هي الايه؟ السراوندينجز، اللي هي الحاجات اللي بتحيط بالجسم، اللي هو الهواء، درجة الحرارة، ميكروبات، مية، طعام، اي حاجة بره عامة يعني. طيب البيئة الداخلية اللي هي الاكسترا سيلولار فلويد، واللي انت فاكر من الفيديو اللي فات ان هي كانت بتمثل 20% من المية، وكانت بتنقسم الى انترستيشيال فلويد اللي هو السائل اللي بين الخلايا وبعضها، اللي هو يمثل 15% من ايه؟ من المية، اللي هو من 15% من وزن الجسم عامة. صح، 15% من وزن الجسم مش من المية. والاكسترا سيلولار 20% من ايه؟ وزن الجسم. تمام. وينقسم اللي هو الاكسترا سيلولار فلويد ينقسم الى انترستيشال اللي هو السائل اللي بين الخلايا وايه، والتاني اللي هو الايه؟ البلازما اللي هو السائل الموجود في الدم اللي بيمشي في البلاد فيزلز. تمام. طيب السوائل دي ليها أهمية؟ طبعا ليها أهمية كبيرة جدا، إن الخلايا بتاخد احتياجها من السوائل دي. يعني مثلا هتلاقي يقولك إن الدم أهميته إيه؟ إن هو بيروح للخلية، بيروح للعضو مثلا، يروح يديله الأكسجين. أنت هتلاقي مثلا يقولك إيه لما تيجي تدرس مثلا الكارديو فاسكولار سيستم اللي هو الجهاز القلب والأوعية الدموية، هيقولك إن الدم بيروح في الأرتري اللي هو الشرايين، القلب بيبعته للعضو مثلا، بيبعت له دم محمل بالأكسجين
ماشي، يروح يفضيه هناك وياخد من عندها الايه، الدم المحمل بثاني اكسيد الكربون. فكده اهميه الايه، السائل ده ان هو بيغذي الخلايا بالايه، بالاكسجين. في بقى السوائل اللي ايه، اللي بتبقى الانترستيشيال وكده، الانترستيشيال فلويد اللي هي حوالين الخلايا، هتلاقي ان الخلايا بتاخد منها الغذاء اللي هي محتاجاه، تمام، وتديها الفضلات بتاعتها. يبقى انا كده عرفت ان اهميه السائل ده ان هو بيغذي الجسم بالايه، بالاحتياج، بيغذي الخلايا بالاحتياجات بتاعتها، سواء اكسجين او غذاء، وبياخد منها الايه، الفضلات بتاعتها. عشان كده لازم احافظ على السوائل دي، احافظ على درجه، على التركيب بتاعها، احافظ على درجه الحراره بتاعتها، احافظ على البي اتش بتاعتها. تمام. طيب انا ازاي بقى اهو، ازاي بقى الجسم بيعمل كده، ازاي الجسم بيحافظ على الهوميوستيزيس بتاعه، او ازاي الجسم بيعمل هوميوستيزيس؟ عن طريق ما يسمى بالايه، التغذية الراجعة. وانا قلت انها بتنقسم الى تغذية راجعة سلبية نيجاتيف فيدباك ميكانيزم، وتغذية راجعة ايجابية اللي هي ايه، بوزيتيف فيدباك ميكانيزم. طيب السلبية دي اللي هي الأهم والأكثر انتشارا في الجسم، واللي الجسم بيستخدمها في كل حاجة، وفكرتها إن الجسم لما حاجة بتزيد هو بيعمل عكس، إن لما حاجة بتتغير بيعمل عكسها. يعني هي زادت هقللها، قلت هزودها وكده. تمام، زادت هقللها، وقلت هزودها. تمام. عشان خاطر إيه، أرجع لحالة التوازن. نديك مثال على حالة الإيه، الحرارة. دلوقتي مثلا يعني الحرارة بتاعة البيئة المحيطة زادت، بالتبعية جسمك حرارته هتزيد. فتلاقي إن المخ جاله إشارة إن درجة حرارة الجسم زادت، فبقى درجة حرارة الجسم مش طبيعية، درجة حرارة الجسم زادت. طب المخ يعمل إيه بقى لما يحس إن درجة حرارتك زادت؟ لأ، يقولك اعرق، انت لازم تعرق. فالعرق ده اصلا بيخرج معاه ايه، حرارة، فتلاقيه بيشغل السويتنج جلاندز عشان خاطر ايه، تعرقك. ماشي، فانت لما تعرق تخرج مع العرق ده حرارة، فبالتالي توصل لدرجة الحرارة الطبيعية، وتلاقيه بيعمل فازو دايلاتيشن عشان يغذي بقى الأطراف ويزود الدم والكلام ده كله. بس أهم حاجة إن هو بيعمل إيه، بيعرق، بيخلي الجسم يعرق عشان خاطر يطلع درجة الإيه، الحرارة لبره، فتلاقي نفسك بتوصل لإيه، الحرارة الطبيعية. طب مثلا بقى لما درجة حرارة الجو بره تقل، فالجسم يسقع، درجة حرارته تقل هو كمان، فالمخ يحس بإن درجة حرارة الإيه، الجسم قلت. فتلاقي إيه، تلاقي، عارف أنت، تلاقي جسمك إيه، البلاد فيزلز بتاعته بيحصل فيها فازو كونستريكشن. تمام. وتقلل ضخ الدم للأطراف. ماشي، عشان خاطر دلوقتي أنا عاوز أزود ضخ الدم للمخ عشان المخ ما يسقعش، فاهم، بزوده ضخ الدم عشان أحافظ عليه. طيب تلاقي جسمك بقى إيه، بيحافظ بقى على كل قطرة مية جواه. تلاقي إن جسمك كده إيه، مسامه ضاقت. ماشي، مسام جسمك ضاقت، وعمرك ما تعرق بقى وانت سقعان. فتلاقي ان جسمك بيحافظ على البيئة الداخلية بتاعته عشان خاطر درجة الحرارة ترجع للنورمال رينج. طيب في حالة بقى ان السكر في الدم زاد، دي تبع برضو النيجاتيف فيدباك ميكانيزم. في حالة بقى ان السكر في دمك زاد، يعني انت مثلا لسه قاعد بقى على صينية ايه، بسبوسة، وقعدت عليها لوحدك بقى، قلت انا هقوم بيها لوحدي. فقعدت عليها وكلتها بقى وايه، والحالة تمام خالص. المهم ان ايه، السكر في دمك بقى في السما، يعني الجلوكوز في الدم بقى ايه، عدى 100. فخلاص بقى انت ده ضرب في 200 كمان. طيب الجسم بقى يعمل ايه، الجسم عاوز يقلل السكر، طب يعمل ايه؟ هتلاقي ان الجسم هتلاقي ان المخ بيحس بقى ويشغل البنكرياس بتاعك بقى يشتغل، وتلاقي بقى ان هو يروح مطلع لك بقى انسولين بكميات مهولة، تلاقي الانسولين بتاعك ضرب في السماء. يعني شوف، السكر زاد والانسولين راح ازاي يتضرب في السماء، عشان خاطر ايه، عشان خاطر يقلل السكر بتاعك للنورمال رينج. تمام. فلما الانسولين يزيد هتلاقي ان السكر بيقل. الانسولين طبعا احنا عارفين ان هو عدو السكر الاول في الجسم، هو الهرمون الوحيد اللي بيقلل السكر في جسمك هو الايه، الانسولين، ده اهم هرمون. تمام. بعد كده البوزيتيف فيدباك ميكانيزم دي بقى زي ما انا قلت انها نادرة جدا، واصلا تحسها مش منطقية شوية، ان حاجة بتزيد يعني بتزيد عن الطبيعي، فالجسم يروح مزودها اكتر.
بس طبعا ده بيكون لهدف معين، وربنا ما بيعملش حاجة كده وخلاص، لكنها بتقف طبعا اول لما الجسم يحقق الهدف بتاعه. يعني برضو يا دكتور، بص انا عاوزك تديني مثال. بص، هو احنا اصلا لو بصينا مثلا للهرمونات، الجهاز الهرموني بتاعك، مش هتلاقي ان في غير مثال واحد وعلى هرمون واحد بس، اللي هو الايه؟ الاوكسيتوسين. الاوكسيتوسين، هتلاقي ناس بتقول لك الاوكسيتوسين. ماشي، هو الاوكسيتوسين. المهم، الاوكسيتوسين ده في حالة الولادة، ماشي، واول ما راس الطفل، اول ما جسم الطفل يتقلب وراسه تبقى تحت عند ايه، عند عنق الرحم كده، هتلاقي ان الراس بتاعته بتستحس عنق الرحم ان هو يزود الانقباضات بتاعته. فلما يزود ان هو اول ما بتستحس عنق الرحم، فعنق الرحم ايه، فيطلع ايه، فيطلع ايه في الحالة دي، يطلع ايه؟ اوكسيتوسين. فالاوكسيتوسين يزود الايه، الانقباضات بتاعت عنق الرحم، اللي هو عشان يوسع وكده. فلما يوسع فلما عنق الرحم يوسع بيخلي الاكسيتوسين يطلع اكتر، بيطلع اوكسيتوسين زياده، فتلاقي عشان خاطر ايه؟ يحصل عمليه الولاده بشكل طبيعي. ما هو اصلا لو ما عنق الرحم ما وسعش، يبقى الاكسيتوسين مش يبقى الطفل مش هينزل، فلازم يطلع اوكسيتوسين تاني عشان خاطر يخلي عمليه الولاده تكمل بشكل طبيعي. طيب، في الاكسيتوسين برضو احنا مع الاكسيتوسين في حاله الايه، الرضاعه. ماشي، دلوقتي الأم عاوزة ترضع ابنها الصغير، فجاء الواد جاي يعمل ساكلينج للإيه، البريست بتاع الإيه، بتاع الأم. ساكلينج، ماشي، يعني بيرضع في البريست بتاع الأم. تمام. فلما يجي الواد يعمل ايه، ساكلينج، في الحالة دي يعني كمية الحليب اللي عند الأم مش كفاية، فاهم يعني، مش كتير. فكل ما الواد يعمل ساكلينج، كل ما يطلع اوكسيتوسين، فكل ما يطلع اوكسيتوسين يزود كمية اللبن، كل ما كل طب دلوقتي، طب الاكسيتوسين بيزيد، الجسم ليه مش بيقلله عشان يرجع للطبيعي؟ لا، عشان الحالة ديت حالة احنا عاوزين نعمل ايجاكيوليشن للملك في بق الطفل. فتلاقي ان لا، ان الاكسيتوسين بيبقى زايد ويزيد اكتر عشان خاطر ايه، يعمل ايجيكشن للايه، للملك في اللي هو الايه، الحليب في ايه، للطفل. فاهم يعني، الاكسيتوسين هو الايه، الهرمون اللي ايه، اللي بيزيد في البوزيتيف فيدباك ميكانيزم في حاله الولاده وفي حاله الايه، الرضاعه. في حاله الولاده عشان خاطر يوسع عنق الرحم عشان الطفل ينزل، اللي هي الولاده الطبيعيه طبعا، مش عشان محدش يجي يقول لي في الولاده القيصري، يعني ولاده قيصري ازاي وعنق الرحم يوسع؟ يعني متشغلش دماغك. ماشي. ده الايه، الاكسيتوسين بيزيد في حاله الولاده، وبيزيد في حاله الرضاعه، في حاله الايه، الساكلينج بتاع الطفل. ماشي. وفي حالة التعويرة مثلا، لما ايه، لما يحصل تعويرة يعني الجسم بيتعور، تعور، فتلاقي ان بيحصل بليتلت اكتيفيشن، وبيعمل ايه، اتراكشن للبليتلت. ماشي، يعني البليتلت تروح لمكان التعويرة عشان خاطر ايه، تعمل كلوتينج، يعني تعمل تجلط على التعويرة. عارف انت حتة القشرة اللي بتبقى على التعويرة دي اسمها كلوتينج، يعني جلطة، تعمل جلطة على التعويرة عشان خاطر توقف نزيف الدم. فتلاقي المهم ايه، اول ما يحصل تعويرة تلاقي البليتلت راحت لمكان التعويرة. ماشي، راحت لمكان التعويرة، وتلاقي بقى ايه، انها بتجذب بليتلت اكتر. بليتلت دي اللي هي الصفائح الدموية، تلاقيها بتجذب صفائح دموية اكتر. طيب، بتجذب صفائح دموية اكتر وتطلع الكلوتنج فاكتور اللي هي عوامل التجلط. تمام، يبقى هي اول ما بتروح بتطلع عوامل تجلط، وبتطلع حاجة تجذب الايه، الصفائح الدموية التانية. تمام، فيجي الصفائح الدموية تروح هي مطلعة برضو عوامل تجلط، وتجذب صفائح دموية تانية، لحد ما يعمل بقى الايه، الكلوت، اللي هي الايه، الجلطة او القشرة اللي انت بتقول عليها، اللي هي بتقفل ايه، الجرح وبتمنع النزيف. يبقى انت كده فهمت ان الهوميوستاسيس، ان هو الجسم عاوز يحافظ على البيئة الداخلية في شكل طبيعي، يحافظ على استقرار البيئة الداخلية، يحافظ على الفانكشن بتاعت البيئة الداخلية، عن طريق تو ميكانيزم، اللي هو النيجاتيف فيدباك ميكانيزم والبوزيتيف فيدباك ميكانيزم. النيجاتيف ده اللي الجسم ماشي بيه في كل الحاجات، يعتبر في كل الوظائف، يعتبر ان الجسم ماشي بالنيجاتيف فيدباك ميكانيزم. الحاجة زادت عن النورمال رينج او عن الوضع الطبيعي، فانا عاوز اقللها، او الحاجة قلت عن الايه، عن الوضع الطبيعي، فانا لازم ازودها عشان توصل للوضع الطبيعي. واديتك مثال عن الحرارة، مثالين كمان عن الحرارة، واديتك مثال ايه، عن السكر لما يزيد في الدم ويطلع
الانسولين. والبوزيتيف فيدباك ميكانيزم وديت نادرة جدا وما بتحصلش كتير، ولكن طبعا بتحصل لهدف ومفيش حاجة ربنا بيعملها كده وخلاص. واديتك مثال بتاع الاوكسيتوسين في حالة الولادة وفي حالة الرضاعة والتعويرة. وبص، اهم مثال لازم تعرفه على البوزيتيف فيدباك ميكانيزم اللي هو مثال الاوكسيتوسين. التعويرة ده كلام يعني حيوانتيشي، اما الاوكسيتوسين ده لازم تعرفه لان هتتسأل فيه في الامتحان. الاوكسيتوسين هو البوزيتيف فيدباك ميكانيزم. بوزيتيف فيدباك ميكانيزم اوكسيتوسين معروف. ندخل بقى على الايه، اخر سلايد عندكم. هتلاقي بقى ايه، بيقول لك طبعا ان لو حصل اي خلل في الهوميوستاسيس، سواء بقى الجسم مبقاش عارف يوصل للنورمال رينج بتاعته. لا مؤاخذة. نصلي. لا أدري ماذا أفعل. ماشي، لو حصل خلل في الهوميوستاسيس بتاع الجسم فلازم يحصل مرض. بيقول لك ان الديزيز considered to be a state of disturbed homeostasis. يعني الديزيز ما هو الا خلل في الهوميوستاسيس. تمام. طبعا بيقول لك البادي فلويدز والحوارات التعبانه دي. طبعا ما ينفعش الفيديو يكمل من غير ما حد يجي يعمل صوت. طبعا الراجل فعلا انابيب. ف المحاضرة الجاية بقى اللي هي الايه، الممبرين ترانسبورت، السيل ممبرين والنقل عبر السيل ممبرين والحوارات دي. ان شاء الله تبقى محاضرة لذيذة. المهم المحاضرة دي ما فيهاش اصلا غير كلمتين بس. انت كدكتور ما ينفعش ما تبقاش فاهم حاجة اسمها الهوميوستيز. ماشي. او كطالب اي كلية طبية يعني. انت عامة كشخص طبيعي ما ينفعش تبقى فاهم يعني ايه، ما ينفعش ما تبقاش فاهم يعني ايه هوميوستيز. ماشي. يبقى الجسم بيحافظ على البيئة الداخلية في الوضع الطبيعي رغم تغير أي حاجة في الإيه، في البيئة الخارجية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس ما تنساش تبعت الفيديو ده لكل أصحابك اللي في أي كلية طبية عامة، إن شاء الله هيستفيد من الفيديو ده. وأتمنى لو عجبك الفيديو تعمل لايك وفولو واشتراك لو كنت على اليوتيوب. كده أنت هتنزل على اليوتيوب. فأتمنى تعمل لايك وفولو واشتراك عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نروح نصلي بقى.